الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ وحشتوني والله، وحشتوني جامد. بس حبيت اطلع اتكلم معاكم. وانا عندي شويه طيور فوق بربيهم. وطبعا انت عارفين ان احنا الواحد الستات الكبار دول عندها هوايه في التربيه. وانا طبعا عندي ان انا اربي طيور وكده، لان حاجه البيت ما بتتعوضش، مش زي الشراء من بره. وطول ما الواحده عندها واسع وعندها مكان تربي ما بتسكتش، تجيب وتربي، لان الحاجه النهارده بالشيء الفلاني. وبعدين برضه انصحكم ان البط اللي هي الشرشير ده يعني بصراحه ملوش لازمه في التربيه، مهما ياكل ما بيطلعش عليه خالص. لكن البط السكوفي هو بصراحه اللي يستاهل الاكل ويستاهل التربيه. فانصحكم ان البط الشرشير ده ملوش لازمه، لان بياكل مهما ياكل ما بيطلعش عليه. وفي نفس الوقت لو الواحده يوم ما تروح تجيبها تشتريها وتجيبها اقل من 70-60 جنيه مش هتعرف تجيبها، وتيجي تذبحها ما تلاقيش فيها كيلو او كيلو ونص لحمه. فيبقى ليه ما احنا نربي على ايدينا وناكل حاجه نظيفه، وناكل طيور نظيفه نربينا في بيتنا وعلى ايدينا، ونضيع وقتنا بدل ما احنا قاعدين كده. فنستغل المكان، عندنا مكان نربي فيه نستغله، نربي فراخ ونربي بط ونربي حمام ونربي كل حاجه. وبعدين الستات الشاطره والله بتربي في البلكونات. اي ست شاطره وعايزه تربي طيور بتربي في البلكونه، بتجيب اقفاص وبتربي في البلكونه وبتضيع وقتها، وفي نفس الوقت بتاكل حاجه نظيفه. وقت ما عايزه تذبح تطلع الحاجه تذبحها وتطبخ وتعمل عليها شويه اكل وخلاص كده انتهى الموضوع، وقضت يومها على خير. فاحنا يا جماعه نساعد نفسنا ونساعد بيتنا ونساعد ولادنا في شويه تربيه طيور زي كده. في اي حاجه الواحده تحاول تدبرها في البيت، تشغل نفسها وتوفر عليها في المصاريف. فلازم الواحده تشد حيلها. انا عندي اهو، انا مرات ابني والده تحت، وانا طلعت والله انا اكل الطيور. يعني انا ما بطلعش بصراحه كتير، من رجلي وجعانين ما بطلعش كتير، هم اللي بيطلعوا. بس ده باشراف مني، لان انا طبعا انا اللي غاويه التربيه، وانا اللي عايزه اربي، وانا اللي كذا. فهو ما حدش يقول لي لا، لان الحاجات دي بنستفيد بيها في بيتنا. وفي نفس الوقت والله فراخ وبط وهو حمام، تعالى اوريهولكم وتعالوا شوفوه، مربيه حمام في البيت. يعني الواحد لازم يضيع وقت يا جماعه ونعمل حاجه حلوه في بيتنا. اهي حمام في السطوح، الحمد لله عاملاه حمام ارضي في البيت. فالحمد لله يعني لازم الواحد يعمل اي حاجه ان هو يشغل نفسه بيها، وفي نفس الوقت تنفع البيت والولاد وتبقى عمار في البيت. في اي وقت عايزه تذبح عايزه تطبخ ما تشيلش هم، معهاش مصروف للبيت تطلع تذبح لها اي حاجه وتعمل عليها شويه اكل، يبقى يمشي يومها ويعدي اليوم، ويبقى طيورها مربيها في بيتها على ايديها، وحاجه نظيفه وحاجه متربيه، البواقي بتاعت اكل البيت وحاجه البيت بتربيها على ايديها، بدل ما ترميه في الزباله وتشيل ذنب وفي حرمانيه عليها. لما يكون شويه طيور زي كده ياكلوا بواقي الاكل مش هيخسر كده، هتلاقيه في الطيور. وفي نفس الوقت يعني ربنا هتترحم من حكايه الحرمانيه ان هي ترمي بواقي الاكل في الزباله. لكن عندها شويه طيور بتاكلهم تستفيد، ما تزعلش على اكل باظ على اكل حمض. عندها طيور بتحطه لهم كده، بتبقى حتى نفسيتها مرتاحه ان الاكل ده ما باظش واترمى منه، الحاجه باظت ومنه تاخد حرمانيه. طب ليه؟ ما هي تحاول تشغل نفسها وتجيب لها شويه طيور وتمشي حالها. وانا ما تزعلوش مني يا حبايبي، والله والله ما تزعلوا مني، انا بتكلم الكلام ده انا بنصحكم نصيحه لله، نصيحه الحياه نفسها، نصيحه البيوت وهدوان السر وراحه البال، ونصيحه الحياه اللي هي عشان تبقى مستقره، ما يبقاش فيها نكد، ما يبقاش فيها زعل، ما يبقاش فيها ضيقه، ما يبقاش فيها الدنيا الناس زهقانه لوحدها مش مستحمله. فنحاول احنا نمشي امورنا، ما نحاولش نعقدها، ما نحاولش نقف على اي حاجه، لا
احنا نمشي حالنا، فما تزعلوش والله مني. والله يا حبايبي انتوا بناتي، بناتي، وانا بنصحكم، يعني ربنا يشاهد على كلامي اني انا بنصحكم لله سبحانه وتعالى. وربنا ان شاء الله ياخد بيدكم باذن الله ويصلح حالكم وحالنا جميعا. وكل سنه وانتم طيبين، وانا بحبكم في الله. ومعلش ما تنسونيش في اللايك بقى وتسمعوني. وانتوا كده ايه، انتوا كده مبسوطين مني ومن كلامي، ولا انا زعلتكم في حاجه؟ فان شاء الله يا رب يكون خير باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.